احنا مرحبا بهم، انا اللي عنده اللي ما عنده احنا كاع نعاونوهم. وصارت لنا كاع شايعه بالعباس تعرفها، كاع بالعباس تعرفها، ومرحبا بهم. احنا ما خرجوا الناس في الليل ما تكبروا عليهم، حتى الصباح يخرجوا في خاطرهم، ما كانش يهضر معاهم كاع. Bon خوتي وصلنا للصاله، رانا متواجدين في ولاية سيدي بلعباس، طريق وهران، في قاعة حفلات ليالي الحياة Citadelle عيشوش deux. راه معايا عبدقه شاد تقول الناس قالها تبعنا في الفيسبوك في اليوتيوب في كاع les réseaux. بهم خينا هنا مرحبا بهم، انا اللي عنده اللي ما عنده احنا كاع نعاونوهم. وصارت لنا كاع شايعه بالعباس تعرفها، كاع بالعباس تعرفها، ومرحبا بهم. احنا ما خرجوا الناس في الليل ما تكبروا عليهم، حتى الصباح يخرجوا في خاطرهم، ما كانش يهضر معاهم كاع، كليهم في دارهم. هما الخدامين جازوا تسقسيهم. Oui السلام عليكم، كي راكم لاباس غاية؟ المهم مرحبا بكم la salle عيشوش في بلعباس، la salle 2. Bon هنايا الله يبارك دايرين les prix، الله يبارك عنده ما عندهش مرحبا بكم كاع. Dérangement تاع الصباح كاش مشكل، كاع خدامتين هنا الله يبارك حتى الصباح في خاطركم 4 5 5 30 مرحبا بكم. مرحبا بكم، مرحبا بكم هنا salle عيشوش 2. مرحبا بكم وصاي. الله يحفظك مروان، كيما سمعتوا راه قال لكم عبد القا وقال لكم الشيخ اشرف. ما كاين ال sécurité، كاين كلش، مرحبا بهم كاع. هذه قال لكم الهضرة تاع بلي نخرجوا حنا les invités وتاع 4 تاع الصباح وكاع، قال لكم كاع حتى ما كاينش منها هذه تاع حنا حتى 6 6 ونص يخرجوا بخاطرهم. مازال les invités شكاو حاجة خاصتنا ولا منا ولا ما كانش jamais، الحمد لله. صافي رانا حلينا، بالك رانا في عامين ما كانش كاع les problèmes. مرحبا بكم، c'est bienvenu. مروان ثاني خويا هنا. والناس دايرين عندنا على بالهم شافوا، وهم الناس يحكوا لهم، مش احنا نحكوا لهم، الناس اللي كانوا يحكوا لهم تاعنا. هذا عبد القا ترتاح كيما قال لك. خوتي دوك نزيدو partager معكم كاع اجواء تاع العرس، الله يكمل بالخير للعريس والعروسه. donc restez branchés وتبعوا معنا. السلام عليكم l'équipe، راه معنا العريس مولاي السلطان، راكم تشوفوه حطه ما شاء الله، الله يكمل له بالخير والله يرزقه الدريه الصالحة، وغير les artistes يديروا عراسهم ما شاء الله. شنو تقول الناس اللي تبعنا في la page؟ السلام عليكم، معكم مولاي السلطان. درت العرس مع زينو 3D، رانا مع la salle الحياه، l'organisation شابه qualité، كل شيء شباب وفرحنا كاع معاهم وما خصنا والو الحمد لله. قول لهم صلاة عيشوش deux. صلاة عيشوش deux، كل شيء l'accueil ما شاء الله، كل شيء شباب، كل شيء ما خصنا والو الحمد لله. ايوا خوينا هنا. عندما نقولوا salle la présentation impeccable، 10 sur 10، l'accueil ما شاء الله، les agents sécurité يعطيهم الصحه، la sécurité partout، ما كانش مشاكل، tout est impeccable الحمد لله. صاله شيعه، عبد القا خونا نعرفوهم بكري، انسان ما شاء الله، ما عندنا ما نقولوا، tout est bien passé وكلشي فوت مليح، ما كانش حتى مشكل. هذه هي خوتي، donc لا جميع المسؤولين على هذه الصاله. بارك الله يحفظك، بارك الله فيك، الله يرزقه الطيب العريس، هذا هو الصح، وان شاء الله ربي يكمل له بالخير. دوك نزيدو ن partager معكم شوية اجواء تاع ال mariage، restez branchés وتابعوا معنا. جيبونا قدومو، جيبونا قدومو، تيس بارودي بارودي بارودي، هاني هاني، انضموا البارودي في la piste مع مولاي السلطان، ولا هتجي بارودي ولا علاش جيت بارودي؟ سايس هذه صومي صومي كنت فضة، كلشي بارك على مولاي السلطان مصطفى صاحبي، صومي يحيى بارودي، صومي واحدة أخرى. قالك تحية مع عند أمينة، قالك كلشي بارك على مولاي السلطان مصطفى يحيى فاتي 100 مليار، قالك تحية les immigrés، يحيى أميرو أميرو وقويدر، وقال لك على les invités تاعنا، قال لك اللي باغي يسمع زغريته على مولاي السلطان، على مولاي السلطان تاعك راه غير بشوية شوية غير شوية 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 هاك شوية زيد شوية غير شوية هاك شوية غير شوية غير شوية شوية عليهم زغرتوا عليهم، تبارك الله عليهم زغرتوا عليهم، هاتوا الويلة عليهم زغرتوا عليهم، أحلى سيدة الروادي زغرتوا عليهم، تبارك الله عليها زغرتوا عليها زغرتوا عليها، مرحبا كاملين، مرحبا بكم كاملين، الصلاة زاهين، ويلي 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 مولاي السلطان الله السلطانة ومصطفى أفهمي حزام أفهمي نايلي تجي نصرو زينو الطروادي يا وتوينا الزريطة يا وتوينا الزريطة توينا وأنا بسم منه مولاي السلطان بسم منه يلا السلطان بسم منه زيد الطروادي بسم منه. Bon خوتي، après l'ambiance تاع القرقابو جا وقت تاع الحنه، درنا للعريس تاعنا الحنه. Après وجدوا العشاء، préparation العشاء، ماكله بنينه ما شاء الله، الحريره، سلاطه، البرقوق، طاجين حلو، دجاج مشوي، الفاكهه، حاجة ما شاء الله، ماكله روعه بنينه. ربي يحفظ الناس اللي كانت قايمة على هذه الوجبه. Après العروسة خرجت كما راكم تشوفوا بالتصديره المستغانميه هذه، تاني ما قديناش الكاميرا من فوقها parce que باينه، راكم تعرفوا الحرمة تاع العائلة والحرمة تاع النساء، وحنا في les vidéos تاعنا كاع ما نكاميروش نساء، ما نبينو الصوالح les intimes، نبينو غير صوالح اللي فيهم رجال، صوالح اللي فيهم l'ambiance تاع شاشره ولا، بصح صوالح تاع الحرمة c'est logique بلي ما يبانوش. العريس تاعنا كان هنا مجمع يقارع بلا ما كنا ندو des photos للعروسه، نتهلاو في اختنا، درنا لها بزاف des poses، و bien sûr ما نسيناش même هو تاني درنا له des poses تاني ليه اللي يقعدوا له souvenir، مش عارف من position بدلنا له. الحمد لله كان satisfait، كان bien. العرس فات له في اجواء ما شاء الله، في اجواء روعه، انسان vrai ولد فاميليا وجا عباس كرداسي. Bon l'équipe، دروك كاين نقافات، كاين نقافات دي عباس كرداسي، ياه هاو جماعة لا حاضره كاع كيما دايرة. عباس تقول للناس اللي راها تبعنا في الصفحة وتابعنا من داخل الوطن وخارج الوطن وفي كاع قنوتات تاع الوطن. زينو كان حابس شوية، توحشنا les vidéos تاعو اللي كان يديرهم، كان يمتعنا بزاف. شو غادي نقلعوا لكم دروك les vidéos برا، les cortèges، النقافات، غادي نديروا العلاوي، نديروا la danse marocaine، نلبسوا العروسة، نلبسوا العريس، نديروا l'ambiance، كنت تشوفونا دروك نديروا حاجة شابه. هذه هي، donc عندنا دروك النقافات، en plus ambiance علاوي تما، ambiance اليوم كحلة كحلة كحلة. ماشي داخله المهم امي كرداسي راه راقد في غيبية، زينو حبيبه وكاع غادي ندخلوا علاوي. اميرك راقد عباس يلعب لك بالخبزه. لا خاطيني امين. ايوا ما شاشة كاع حاضرين معنا الشبيبة، ما شاء الله عليهم. ايوا وكيما قلنا لكم donc restez branchés جماعة، شوية les j'aime، شوية les commentaires، شوية partage، كيما نشطوهم نشطوهم. هيا restez branchés وتابعوا معنا خوتي. ايوا يا خويا منا راه متكسل ثاني، الله يحفظك شيخي. Bon l'équipe، الناس كيما راكم تشوفوا après راهم يكونوا في العروسة باش يكون à l'aise bien sûr. عباس كيما كنتم تشوفوا يدير فيه شوية ambiance ويحاول ينشطها لهم، ان شاء الله يدير لهم ambiance شابه. عباس راه toujours قايم بيها والشاشات toujours حاضرين معاه، كي داير marocain. والسلام على رسول الله. يا ومن بعد خوتي لحقنا la fin، bien sûr la famille كانت حاضره، les feux d'artifice كانوا حاضرين، ال pièces montées كانت حاضره، فاتت له عرس ما شاء الله، ادعوا له ربي يرزقها بالطيب والهنا، والسلام عليكم.